Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لينونسياسيون. هي واحد الدرس اللي خاص كاين في لابواط ميرفي في لابواط ميرفي بالنسبه للناس اللي عندهم الجهوي، الامتحان الجهوي. وهاد الدرس صالح لجميع التلاميذ، خصهم يعرفوا تكون عندهم فكره، حيت كيكون بريسك في لي رومون في لي نوفيل. دونك نبداو على بركه الله. لينونسياسيون، فاش كنسمع هاد لو تيرم ديال لينونسياسيون كنبغي نعرف شنو هو، شنو كيعني، دو كوا il s'agit. قبل ما نبداو بعدا، اللي باقي ما تابونا يتابونا، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ديروا جيم وخليو دي كومونتير هكا باش نعرف الارتسامات ديالكم كي جاكم الفيديو، وتقولوا لي اقتراحات ديالكم اللي بغيتو نخدموا عليها. دونك نكونتينيو نكملوا. دونك قلنا لينونسياسيون، اول حاجه اللي كتجي للذهن ديالي شنو هي هاد لينونسياسيون، شنو كتعني، ولاش كتحتاج، ولاش غنخدموا بها، كيفاش غنديروا انسي دو سويت. دونك لينونسياسيون، فاش كنهضر على لينونسياسيون كنهضر على واحد الوضعيه حواريه ولا تواصليه. سي اون اكسيون دو سيكسبريمي، واحد الفعل ديال تعبير. سي اون اكسيون دو سيكسبريمي، تقدر تكون اورال شفويه، وتقدر تكون اكريت كتابيه. دونك هي واحد الوضعيه تعبيريه، واحد الوضعيه تواصليه تعبيريه. بيان سور باش غنعبر بواحد لو ميساج، دونك هي وضعيه تعبيريه ولا تواصليه، تكون شفويه او كتابيه عن طريق واحد الرساله، هي اللي كتكون المحور ديال هذيك لينونسياسيون. دونك هذا هو التعريف ديال هاد لو تيرم لينونسياسيون. هي سي اون اكسيون دو سيكسبريمي سوا اورال او اكريت بار ان ميساج، عن طريق رساله. مزيان، باش تكون عندي هاد التواصل ولا هاد التعبير باش يكون واضح وبيان اناليزي وبيان ديطاي، ونعرف جميع الحيثيات ديالو وجميع لي ديطاي ديالو، شكون فين كيفاش، خصني كنوضع واحد المجموعه ديال الاسئله اللي كتوضح لي وكتبين لي وكتحلل لي هذيك لينونسياسيون كيفاش دايزه، والظروف اللي كتمر بها، والخطاب باش نحلوا هذاك الخطاب وهذيك الوضعيه. دونك لينونسياسيون نقدروا نقولوا وضعيه تواصليه ولا وضعيه خطابيه. خطاب دونك كنتحدث الخطاب. دونك ندوزو نعرفوا الاسئله اللي غادي تمكنني باش نعرف هذه الوضعيه التواصليه ونحللها ونفهمها مزيان. دونك اول حاجه خصها تكون عندي في هاد لا سيتوياسيون دينونسياسيون هي كي. دونك كنبحث على الشخص كي بارل ولا كي ترانسمي لو ميساج، شكون اللي كيوصل لو ميساج، شكون اللي كيتحدث. دونك كي هو ليميتور. دونك هاد كي هو ليميتور، هو صاحب اللي كيلقي الرساله ولا اللي كيدير هذاك الميساج ولا كيبرودوي، اللي كينتج هذاك لو ميساج، كيبرودوي لو ميساج، لو فيرب برودوير. دونك هو ليميتور. دونك نقدر نقول ليميتور، نقدر نقول انونسياتور. دونك عندي بزاف ديال لي سينونيم، انونسياتور. ونقدر نقول اوسي émetteur, énonciateur ولا locuteur. دونك هادو كلهم سو سون دي سينونيم، مرادفات. émetteur, énonciateur, locuteur هو لا بيرسون كي برودوي هذاك لينونسياسيون، هو اللي كينتج هذاك الخطاب. مزيان، ندوزو كي اكي، شكون اللي كيهضر ولا من ولا مع من كيهضر اكي. دونك بيان سور ما يكونش الوضعيه التواصليه ولا الوضعيه الخطابيه كيكونوا فيها الملقي والمتلقي، celui qui émet le message, qui produit le message, ou celui qui reçoit le message. À qui? Donc, le récepteur, celui qui reçoit le message. Donc, un goulon. Le récepteur, le destinataire, le destinataire, ou là, l'interlocuteur. Donc, هادو aussi مرادفات. interlocuteur. المرسل المتلقي، المتلقي كي اكي، المرسل ديال الخطاب، متلقي الخطاب. اي بيان سور شنو غيرسل، شنو غيتلقى؟ ان ميساج، واحد الرساله، ان ميساج. باش نزيد نعرف التفاصيل نتاع هاد الوضعيه الخطابيه، هاد لا سيتوياسيون دينونسياسيون، خصني نعرف او، يعني اين هاد الخطاب، فين كيمر وفين بلاصه، كون فين، فوقاش،
لي تيب دينونسي. دونك من بعد ما شفنا لا سيتوياسيون دينونسياسيون شنو هي، غنشوفوا لي تيب دينونسي هما الانواع ديال الخطاب اللي كاينين. عندي جوج انواع، عندي انونسي اونكري اللي هو داخل في لا سيتوياسيون دينونسياسيون، و انونسي كوبي اللي هو خارج من لا سيتوياسيون دينونسياسيون، يعني ديتاشي. اونكري يعني داخل في وسط لا سيتوياسيون دينونسياسيون، كينتمي لا سيتوياسيون دينونسياسيون. و انونسي كوبي اللي هو بعيد على هذيك لا سيتوياسيون دينونسياسيون، غير كيقول كيعاود ماشي في هذاك لو مومون اللي هي واقعه فيه. دونك لا سيتوياسيون دينونسياسيون اونكري هي الوقت اللي واقعه فيه داك الوضعيه التواصليه، حاضر. الانسان كينتمي، هذاك الشخص اللي كيهضر كينتمي لهذاك الزمان وهذاك المكان وفي هذيك الوقيته، وعنده واحد لوبجيكتيف. باغ كونطخ لينونسي كوبي لا، هذاك الشخص ما كينتميش، ماشي بالضروره غينتمي لهذاك الزمان ولا هذاك المكان، هو واحد من هذيك كيكون غير كيعاود لنا على شي حاجه، فهمتوا؟ بعيد على هذيك الوضعيه الخطابيه. هذا هو الفرق. اونكري يعني داخل فوسط كينتمي، كوبي يعني ديتاشي خارج بعيد على هذيك لا سيتوياسيون دينونسياسيون. دابا نشوفوا الفرق ولي زانديس، الدلالات، انديس لي زانديس، الدلالات اللي كيبينوا لنا فوقاش غنعرف كيل ساجي دان انونسي اونكري، فوقاش نعرف بلا هذاك الوضعيه الخطابيه، هذاك لا بيرسون اللي كيهضر راه كينتمي ليها، لو ريسيبتور الانترلوكيتور راهم كينتميو داخلين، كينتميو لهذيك الوضعيه الخطابيه. وفوقاش نعرف بلا هذاك لا بيرسون اللي كتهضر ما كتنتميش لهذيك الوضعيه الخطابيه، بل هي بعيده عليها. تري بيان. دونك لينونسي اونكري غنشوفوا لي كاركتيرستيك ديالو، الخاصيات ديالو، والدلالات اللي كتشير على ان هذاك انونسي اونكري. دونك اول حاجه هي لي برونون ديال لا بروميير اي لا دوزيام بيرسون. اي حاجه لقيت فيها جو ولا تو، نو ولا فو، موا ولا توا، مون ولا طون، نوتر ولا فوتر، لو ميان لو تيان، كتخص بيا ولا كتخص بك انت، يعني اللي كيهضر واللي كيتلقى. بيان سور في الزمان والمكان. دونك ايسي aujourd'hui ce matin كيهضر واحد لو مومون يعني دو بريزون، شي حاجه واحد الوقيته اللي هو حاضر فيها. لو بريزون، لو باسي كومبوزي ولا لو فيتور، يعني حاضر في هذيك الوقيته اللي كيهضر فيها. هذا لينونسي اونكري، يعني انا ولا انت، ناس حاضرين كاينين موجودين في هذيك لا سيتوياسيون ديال الخطابيه. لينونسي كوبي العكس ديال لينونسي اونكري. عندي ال، دونك ما كايناش جو ما كايناش تي، عندي ال شخص، شي واحد غايب، كنهضر على شي واحد غايب ولا شي واحد كيحكي على شي حاجه غايبه. دونك انونسي اونكري هو لو ديسكور، فاش كنهضر يعني اون ديريكت مع شي حد، لو ديسكور. لينونسي كوبي هو لو ريسي، السرد، كنسرد، كنعاود، كنحكي على شي حاجه وقعات، واحد الزمان، واحد المكان، شحال هادي فات، ما رانيش كنتمي ليه دابا، يعني شي حاجه فات. لو ديسكور فاش كنهضر فديك الوقيته، الزمان والمكان انا حاضر فيهم وكاين فيهم. لينونسي كوبي ريسي لا، انا غايب، ما كنتش حاضر، دازت واحد الوقيته، نقدر نكون حاضر ولكن دازت واحد الوقيته، كنستعمل كنولي كنعاود على شي حاجه اللي دازت. تري بيان. اونكري هو لو ديسكور، كوبي هو لو ريسي. énoncé ancré، énoncé coupé. دابا غنشوف واحد ليكزامبل على l'énoncé ancré باش تفهموا اكثر. اكزامبل، هذا اكزامبل على l'énoncé ancré. Donc, je n'ai pas eu le temps de t'écrire hier car je suis très occupée en ce moment. Donc, غنشوفوا الدلالات اللي عندي والاشارات اللي عندي كتوحي بان هذا il s'agit d'un énoncé ancré d'un discours. اول حاجه هي جو، دونك كما شفنا في هذاك لو طابلو، جو انا كنهضر، انا الشخص اللي كيهضر. لو مومون كان ايير، دونك هذا ماشي واحد لو باسي اللي داز بزاف وغادي نبقى نحكي ليه يلاه البارح، دونك ما كانش عندي الوقت باش نكتب لك البارح كار انا مشغول في هاد الوقيته الحاليه. دونك كما كتشوفوا هو عندي لو بريزون وعندي لو باسي اون ميم طون، كنهضر وكنحكي، ما كنحكيش، كنهضر على واحد الحاجه اللي يلاه وقعت البارح ما كتبتلكش، ما كانش عندي الوقت ودابا راني مشغول. دونك فوالا كتحسوا ان هذيك
هذاك لينونسي، هذاك الخطاب اللي كيتقال راه باقي جديد وانا كنتمي ليه. تري بيان، هذا لينونسي اونكري. لينونسي كوبي لو كونترير. دونك قلنا بلي لينونسي كوبي كتكون فيه il. دونك عندي اسماء ال. دونك هنا كنهضر على شي واحد، ماشي انا الشخص، ما كنهضرش على راسي، كنهضر على شي واحد. يعني انا خارج، الشخص خارج détaché de la situation d'énonciation. اسماء n'avait pas. استعملت l'imparfait هنا، استعملت le présent هنا، استعملت l'imparfait. اسماء n'avait pas eu le temps. هذا le plus que parfait plutôt حيت عندي l'auxiliaire plus le participe passé. اسماء n'avait pas eu le temps de lui. دونك ها lui من الاشارات ديال l'énoncé coupé. lui ليلو هو de lui écrire باش تكتب له de lui écrire la veille. la veille هي الامس car elle était très occupée. j'étais occupée. voilà. donc imparfait car elle était très occupée en ce moment là. في هذيك الوقيته. دونك كما كتشوفوا حنا كنحكيو كنسردو. دونك هنا il s'agit d'un énoncé coupé détaché. هو لو ريسي كنحكي كنسرد. دونك énoncé ancré هو الزمن والمكان انا كنتمي ليه. كنهضر في هذيك الوقيته في لو بريزون. كندير واحد الخطاب مع واحد الشخص حاضر وكنهضر معاه وانا كاين وكنتمي لهذاك الزمن والمكان. باغ كونطخ لينونسي كوبي انا غايب كنعاود على شي حاجه اللي دازت على دي بيرسون اللي كانوا. دونك كنستعمل il ولا ال. دونك كانت هذه هي لا فيديو ديال اليوم. نتمنى تعجبكم. ما تنساوش ديروا جيم كومونتيرات زوينين. الى فيديو قادم بحول الله.